ناخد بالك. المذكرة موجودة على ما أعرف فوق، أو يعني سألوا الأستاذ لطيف إنها موجودة من السنة اللي فاتت. طب كويس. أنا طبعا هي الجزء عن تاريخ الكتاب المقدس بتأشر عليه، بس بحب أدي تمهيد ليه؟ الناس اللي معايا هنا كم واحد درس التاريخية؟ يبقى لازم أبدأ وأدي التاريخية. فيما نتكلم عن الكتاب المقدس أبدأ بتعريف إيه هو الكتاب المقدس؟ هو دستور المسيحيين. هذا الدستور بيرجع إليه كل مسيحي أيا كانت هويته. كاثوليك، روح أرثوذكس، شرقيين زي ما كانت الحلقة اللي فاتت، وأيا كانت الكنيسة اللي بينتمي إليها، ويستند إلى نصوصه مثبتا صدق إيمانه ومعتقده. إليه بيرجع كل إنسان مؤمن بالمسيح أيا كانت القامة الروحية. نساك، حتى لو واحد خادم، لينهل من منهله العذب ويشبع من كلماته التي هي روح الحياة. يعني أقدر أقول في كلمات بسيطة أن الكتاب المقدس هو كتاب لاهوتي عقيدي روحي منهج روحي. طيب بالمفهوم ده أقدر أعرف الكتاب المقدس إن هو رسالة معطاة رأسا من الله للبشر، والتسمية بتاعته هي مش من عندياتنا لكن من الروح القدس، لأنه في تيموثاوس الثاني يقول لأنك منذ الطفولية تعرف الكتب المقدسة القادرة أن تحكمك للخلاص. أو في تعبير ثاني للقديس بولس الرسول يقول إنجيل الله الذي سبق فوعد به لأنبيائه في الكتب المقدسة. إذا لما بيتكلم عن العهد القديم وعرفوا إنه كتب مقدسة، والتسمية دي تخلينا نميز الكتاب المقدس عن أي كتاب آخر. أنا كنت بتكلم محاضرة بالأمس في قسم اللاهوت، فكلمة النبوة بتاعت تشعب ولها علامة يعني تترجم العذراء محددة، الروح القدس يحل عليها. فالتعريف بالألف واللام هنا في نوع من التخصيص. ندون اسمه الكتاب مش مجرد كتاب مقدس. في بعض التسميات كتاب يقول لك كتاب الكتب، شيء مميز. الكتاب دون أطلعه علشان برضه لما أنا بتكلم في وحدة، ودون اللي بيبين إن المصدر مصدر إلهي. بدنا نرد على كل الناس اللي بتهاجم الكتاب المقدس. في وحدة فيما بين أسفاره في العهد القديم والجديد. فيش نوع من التناقض عهد قديم وجديد، بس احنا الكتاب المقدس بالنسبة لنا في جزء مش موجود في الطبعة البيروتية، هو الأسفار القانونية التي حذفها بروتستانت. هذا الكتاب في بحسب تقليد كنيستنا لما يبقى الجزء الثاني في 46 سفر هي أسفار العهد القديم. السؤال كان محدود للي جايين ده أستاذ علي في قسم اللاهوت، ف 39 كل يكتب 39 تاني، لأن هو القراية ممكن تكون الكتب المتداولة 39 هنا طبعا بيروتية، لكن أنا بالنسبة لي في 7 أسفار تانية اللي هي طوبيا، يهوديت، نبوة باروخ، مكابين الأول والثاني، الحكمة، يشوع بن سراق، 7 أسفار مالناش دعوة. التتمات دي هتدخل مع الأسفار بتاعتهم. و27 سفر هي أسفار العهد الجديد. هذه الأسفار القديم والجديد كلها متساوية. ولما أقول لم تأتي نبوة قط بمشيئة الإنسان، مش بقولها على الرؤية بس ولا على إنجيل متى بس، بقولها على سفر التكوين ولا على سفر الخروج. ولذلك لا أقبل ما يتكلم به مدارس نقد الكتاب. لا موسى ما كتبش، لا ده في مصادر، لا، احنا بنتكلم في النص عن بعض هذه الحاجات.
استغرقت كتابة هذا الكتاب حوالي 15 قرن، يعني 1500 سنة وأكثر. لأن إذا قلنا إن موسى في القرن الخامس عشر قبل الميلاد، وآخر من كتب هو القديس يوحنا، سهاد أكثر من 15 قرن، وعلى الرغم من طول المدة الزمنية خاصة أسفار العهد القديم من موسى لغاية مكابين، فترة ما بين العهدين، رغم كده لكن تشرح وتباين ثقافات الكتاب واختلاف الموضوعات التاريخي واللي شعر واللي حكمة واللي أسفار شريعة، لكن تجد أن روح الله بيقود وفي وحدة، في نوع من الهارموني. لما بتسمع قطعة موسيقى بتقول ده في هارموني، مش كده؟ في انسجام، بتجد أن في نوع من الهارموني. فالقارئ يشعر بوحدة الكتاب لأنها بتدور حول إعلان الله للبشر، دعوتهم لكي ما يدخلوا في علاقة ويظل الأمر ترى بيعيش البشر في علاقة قوية مع الله، وترى يبعدوا عن الله وإلى خسرنا سفر القضاء لغاية ما يأتي السيد المسيح في ملء الزمان وتدون أحداث هذا العصر كتاب العهد الجديد أو أسفار العهد الجديد، ويأتي من سبق وأنبأت عنه الكتب المقدسة، وهو يقول لهم تلاميذه في عشيرة تكيهم قيامة: أيها الغبيان والبطيئة القلوب في الإيمان بجميع ما تكلم به، أما كان ينبغي أن يتم كل ما هو مكتوب عني في ناموس موسى، أسفار موسى الخمسة والأنبياء، الجزء التاريخي والجزء النبوي كان اسم النبيين عند اليهود، والكتبين اللي هي الأسفار الثانية الشعرية والحكمة، الياء والميم هي علامة الجمالية، المكتوبات المقدسة. ولذلك خار على مسامعكم وانتم سمعتوني قلت أنبياء وأنس كتير النهارده، طبعا ده أنا أفتخر إن تلمست تحت قدمي. فمن أروع ما قرأت عن وحدة الكتاب في كتاب اسمه مسيحنا فوق الزمان، كتب الآتي: لقد شبه بعضهم الكتاب المقدس بقصر ملكي يتألف من 73 حجرة وباب، هي عدد أسفار الكتاب المقدس كله، تختلف كل حجرة وبهو عن مثيلتها من جهة غرض استعمالها والديكور الذي يزينها. يلتقي الداخل إلى هذا القصر أول ما يلتقي بعد أن يدخل من الباب الخارجي بمدخل كبير فحم ينبئ بعظمة صاحب القصر وبنيه. هذا المدخل يمثل سفر التكوين: في البدء خلق الله السماوات والأرض، العظمة الذي يتحدث عن الخلقة والخليقة. يقود هذا إلى مدخل وبهو ضخم يضم العديد من صور رجال الله الأبرار، حياتهم، معاركهم اللي خاضوها، صور من أحداث الماضي، وده بيمثل الأسفار التاريخية. بعد ذلك ينتقل إلى قاعة الموسيقى، يستمتع بعزف الألحان والنغم والأغاني الروحية لداوود وبقية المرنمين، وفيها يستمع إلى ملحمة الحب الإلهي اللي بيتكلم عنه سفر النشيد الأناشيد. بعدها يأتي إلى قاعة الإدارة ويتصدرها شعار البر، يرفع شأن الأمة وعار الشعوب الخطية، ودي بيمثلها سفر أمثال سليمان وأسفار الحكمة. وفي القصر قاعة كبيرة تستخدم مرصد فيها تلسكوبات، وهي تشير إلى أشخاص الأنبياء الذين يرصدون كوكب الصبح المنير وشمس البر. وبعد المرصد تصل إلى قاعة استقبال ضخمة تحفها المهابة والجلال، وفيها يلتقي الملك صاحب القصر بزائريه، يجالسهم، يتحدث إليهم، يعتني بشؤونهم، ودي ترمز إلى البشائر الأربعة وقت وجود السيد المسيح بالجسد على الأرض. ثم نأتي لقسم العلاقات العامة والاتصالات الخارجية، حيث نرى رسل السيد المسيح يتصلون بالمسكونة كلها من خلال رسائلهم. أخيرا نأتي إلى قاعة العرش تمتلئ برائحة عطر زكي تتصدرها عبارة كتب بحروف ضخمة من نور: ملك الملوك ورب الأرباب وبهوت. بهذا نكون قد وصلنا إلى سفر الأولى. إذا كان قصر بيمثله في الأول بهو كبير، عظمة صاحب القصر، وحتة فيها صور بتبين التاريخ، وانتوا عندكم يشوع، القضاة، ملوك، صموئيل، التلسكوبات، الأنبياء عن بعد، العذراء تحبل وتلد،
يخرج بطيء من جزء ياسر، حاجات هتتم بعد 8 قرون وهكذا. من النقطة دي نلاحظ لما بقول وحدة الكتاب، إن البعض بيقول إن الكتاب فيه تناقض أو في ناسخ ومنسوخ، هذا ليس صحيح. بحط 9 نقط عاوزكم تاخدوا بالكم كده يعني ببساطة. إن الكتاب المقدس كله موحى به من الله. دي نقطة. إن هناك تكامل تاريخي، يعني في تكامل كده تاريخي فيما بين أسفار الكتاب. إن في وحدة لاهوتية، في حاجتين بيربطوا الكتاب المقدس في عهد القديم بالجديد. إن في وحدة الموضوع، في وحدة الهدف، وفي تناسق المحتويات، مش كده جاية صدفة، وفي ارتباط معنوي، وفي عدم تعارض الأفكار، وفي وحدة سباعية. نتكلم كلمتين عن كل نقطة من النقط دي. أول حاجة، الكتاب المقدس هو كتاب موحى به من الله. في اللغة اليونانية الكلمة هي كلمة سيوبنجماتوس. هذه الكلمة تعني متنفس به من الله. يعني في بساطة إن الله بيدفع بعض الناس لكي يكتبوا من أجل نفع الآخرين. مش أي واحد بيكتب، إنما ربنا بيقول له يا موسى اكتب، يا أشعيا اكتب، يا متى اكتب، يا بولس اكتب. طب ازاي ده بيتم؟ بيتم بنوع من الاستنارة الخاصة من الروح القدس لما يشرق في قلب وفكر الكاتب حتى يدون ما يريد الله أن يوصله للإنسان. ده يعني إن الوحي، عشان كده بس بين قوسين الكلام اللي جاي، أما بكون طبعا أنا يعني بيعتبروني إني متخصص في الحوار الإسلامي المسيحي أو حوار الأديان، فأنا في الحوار إحنا لا نتناقش لاهوتيا، حوار الحياة. لكن لو حد حب يدخل أقول له بص، في نقطة الوحي إحنا من البداية في اختلاف. أنا ما عنديش تنسيق، أنا عندي إن الوحي فيه استنارة خاصة من الروح القدس، خد بالك، بيشرق في عقل وفكر الكاتب. إذن الوحي هو اللي بيضمن وصول الحق الإلهي بصورة لا يشوفها أي خلق. وده معنى العبارة كل الكتاب هو موحى به من الله. أنا ما عنديش ونافع للتعليم والتوبيخ والتقويم زي ما في الأستاذ. عشان كده واحد يقول لي بس أنا سمعت إن في حاجة اسمها إعلان. الإعلان في الأصل اللغوي بتعني كشف وإظهار الله نفسه ليصير معروف للناس. ربنا أعلن عن نفسه لإبراهيم ولإسحاق وليعقوب، لكن جت مرحلة التدوين واكتب، ده بقى وحي. ماشي معايا؟ ده بقى الوحي. فالوحي هنا هو تسجيل للإعلان بيتم بإرشاد الروح القدس للكتاب الملهمين والمكلفين والذين يقودهم الروح القدس. في عبارة لأحد الآباء يقول بالكلام يأتي الله إلينا، أو بالديس أسانوس الرسول يقول لك الله يكلمنا من خلال كلماته المقدسة. مش لما بيفتح الأب الكاهن يقول لك نستمع إلى كلمة الله، مش كده؟ أو الشماس يقول إيه في كفه وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس، وبعدين يقول ربنا وإلهنا الكلام اللي جاي على لسان زي المسيح. عشان كده الكنيسة في تنبيه كفوا لسماع الإنجيل المقدس. يبقى إذن موضوع موحى به من الله واضح. هنيجي بعد شوية عن نظريات الوحي. في تكامل تاريخي. يعني إيه؟ أنا بعتبر إن الكتاب المقدس بيروي تاريخ البشرية. لو قلت كده بس يبقى خطأ، ما جايز تاريخ سياسي. أنا لي دعوة بستفيد من تاريخ البابليين والأشوريين، لكن ماليش دعوة بالتاريخ السياسي. إنما التاريخ المقدس يعني تاريخ تعامل الله مع شعب العهد القديم ثم معنا نحن شعب العهد الجديد. يعني من بداية في البدء خلق الله
لغاية رأيت سماء جديدة وأرض جديدة في رؤية 21 واحد. يروي التاريخ من البداية للنهاية، بداية من تكوين بداية الزمان. يعني لما أجي أترجم في العبري كان في البعض كلمة في البدء، ده بدء التاريخ، مش زي في البدء اللي في يوحنا. ده في البدء خلق الله السماوات، قبل كده مفيش تاريخ. لما دوكا بتتكلم عن الله الأزلي الأبدي السرمدي. احنا عندنا التاريخ المبدل من البداية في سفر التكوين، باستثناء الإصحاح الأول والثاني أحقاب الجيولوجية وما إلى ذلك، بنلاقي من الثالث لغاية موت يوسف حوالي 2300 سنة حسب ما بيتفق يعني مؤلفي الكتاب المقدس، ماليش دعوة بالتاريخ البشري. يجي بعد منه سفر الخروج وأسفار الشريعة الثلاثة الباقية، اللي هو 5 الأولين بنسميهم الناموس أو أسفار الشريعة. دي تحكي في الخروج عمل الله مع شعبه. الله كان حاضر في وسط شعبه في عبور البحر الأحمر. تأسست العبادة وقال له إن الخيمة هي المكان الذي اجتمع فيه مع شعبه. مننا جت كلمة المنويل اللي بعد كده هتصير اسم. فكل الكلام ده طب هينتهي في التسنيم، الاقي فيه استكمال في يشوع والقضاة. عشان كده واحد يقول هل ممكن انا اتخيل الكتاب المقدس ان يكون فيه تكامل تاريخي دون سفر القضاة، فترة ما بين يشوع وما بين تأسيس المملكة، أو دون سفر يشوع اللي هو الدخول إلى أرض الموعد؟ مش ممكن. يقول لي واحد طب أنا هقول لك على حاجة، في عندك بارلل توازي ما بين الملوك وصمويل وأخبار الأيام. لا، هنا الهدف في أخبار الأيام بيركز على داود ونسله الذي سوف يأتي منه المسيح، بينما هنا بيتكلم عن تاريخ المملكة وكيف أن الله بيعاقب شعبه لأنه كذب. ولخصها كده في الكلمتين بتوع أشعياء: إن شئتم تأكلون خيرات الأرض وإن أبيتم تؤكلون بالسيف. لأن هو لما قطع عهد معهم في برية سيناء المفروض أن الاتفاق أن هم يلتزموا بالشريعة. يقول له كده حاجة بسيطة: أنا الرب إله الذي أخرجك من أرض مصر، وأهم حاجة لا تكن لك آلهة أخرى أمامي. وأكثر حاجة وقع فيها اليهود هي عبادة الأصنام. عبادة الأصنام، ودي كانت بتيجي مرات من الاختلاط. عشان كده في القضاء يقول لك: وهذه هي الشعوب التي تركها الرب ليختبر بها الشعب. فاليهود يعني زي ما يتجوز بالأجنبيات زي كده أخاب وإيزابل، وهي تجيب العبادة بتاعتها معاها. نسمع عبارة: شعبي زنى وراء آلهة تبيد أنظر، زنى وراء آلهة كلب. طب وأسفار الأنبياء هي تاريخ؟ أيوة، أنا بلاقي حاجة زي ضربة 185,000 من كرس الحريب ملك أشور في سفر أشعياء. أنا بلاقي كلام بيقولوا أرمية عن البابليين ويرموه في السجن لدرجة بابليين يجوا يجدوه. إذن فهذا التكامل التاريخي بيكلمنا من البداية حتى أتى الله لكي يتم وعده بأن نسل المرأة يسحق رأس الحية، وعهده مع إبراهيم: في نسلك تتبارك جميع قبائل الأرض. اليهودية ما كانتش ديانة كارثة، لكن السيد المسيح قال لهم: اذهبوا إلى العالم أجمع أكرزوا بالإنجيل للخليقة كلها. وده يوضح لنا التكامل التاريخي لأسفار الكتاب، لأنها بتقدم تاريخ مقدس، تاريخ معاملة الله مع شعبه. ماشي؟ مش تاريخ سياسي. النقطة الثالثة هي الوحدة اللاهوتية. يعني إيه؟ في يقول لك سيولوجي أوف كذا، أي سفر، الرسالة اللي ربنا عاوز يقدمها من خلال السفر ده، لاهوت السفر. يمكن كلمة مش متداولة كتير في
القراءات العادية. علماء العهد القديم يقولوا ان كتاب العهد القديم وانا اضيف العهد الجديد تميزوا بعقيدتين اساسيتين، يعتبرون كده زي قانون الايمان في المسيحيه، ان الله هو الخالق، في البدء خلق الله السماوات والارض، وان الله هو الفادي. في حادثه الخروج الشعب اختبر ربنا كفادي، يقول له شعبك الجزء الاول اللي بتصلوه اللي هو خروج 15 شعبك الذي فديته. وكتب لهم موسى بوحي من الروح القدس في البداية، ربنا قال له يا موسى، لذلك أنا ليا رأي متى كتب التكوين والخروج، أو التكوين كتب بعد الخروج. في البعض يقول لك في مديان. طب ليه أنا بقولها؟ لا أصل مش عقيم، لأن الشعب اختبر ربنا كفادي في عبور البحر الأحمر، بس داخل على أرض كنعان، أرض وثنية. ولما تدرسوا مرة بقى أجيب لكم بس يكون معايا العربية كتاب قد كده قصص الخلق عند الشعوب القديمة. فربنا عايز يقول له الشعب بتاعي لئلا يتلوث بالوثنية، اكتب له ما حدث. اكتب التكوين، تقول إن في البدء أما يدخل بني إسرائيل ويقول لهم مردوخ، لا ده يهوى. ولذلك بتيجي الكلمة في البدء خلق ألوهيم. طبعا التفسير المسيحي ليه ألوهيم عشان تمهيد للثالوث، لكن في نقطة بالنسبة للعبراني بديك مذكرة أسماء الله موجودة في نهاية المذكرة، إن دي بتعبر عن الألوهة. كلمة الله يقول لك الله أكبر، لكن الاسم موسى يقول له في خروج 3 لما ارجع اقول لهم ايه؟ يقول لهم اهي اشير اهي انا هو، زي ما تقول ربنا والهنا ومخلصنا يسوع المسيح. ارجع اقول لهم يا هو اله ابائك ارسلني اليه. ففي سفر اشعياء مثلا يتكلم عن الله انه الخالق، فيقول هكذا قال الرب فاديك وجابلك من البطن. وفي العهد الجديد يقول الله بعدما كلم الاباء والانبياء كلمنا في هذه الايام في ابنه الذي جعله وارثا لكل شيء الذي به عمل العالمين خلق. وفي يوحنا يتكلم عن السيد المسيح يقول في البدء كان الكلمه به كان كل شيء وبغيره لم يكن شيء. إذا أنا لما أبص للأسفار دي عينة بس، أو مثلا لما أبص للأسفار العهد القديم والجديد ألاقي الشيء اللي بيربطه إن كل الأسفار، فاكر أنا كورس حضرته مرة في الخارج يقول لك ثيولوجي اوف كرييشن، لاهوت الخلق. كل سفر من أسفار العهد القديم بيجيب لك إن في حديث عن الله. اوعوا تفتكروا بس إن في البدء خلق الله السماوات والأرض، لا، ده مزمور 104 في النص العلمي بقى بيتكلم عن قصة الخلق بس بأسلوب ليتورجي، إنه بيسبح ربنا إنه خلق السماوات وخلق الأرض وخلق النجوم. في البدء بيحكي القصة اليوم الأول والثاني، وهنا بيسبح ربنا على أساس إنه خلق، وبيحط لي تعبير في زمن في العبري اسمه الماضي الذي لا زال حدوثه مستمرا. يقول له ترسل روحك فيخلق ويجدد، يعني لا زال الله هو اللي بيصنع خلق. ومن هنا افهم لاهوتيا كلام السيد المسيح ابي يعمل وانا اعمل حتى الان. النقطه الرابعه هي وحده الهدف. يبقى احنا خدنا محبين من الله، تكامل تاريخي، وحده لاهوتيه، الله هو الخالق والله الخالق، وحده الهدف. ايه هدف ربنا في الكتاب المقدس؟ هو أن تكون له علاقة مع الإنسان. الله روح، ونفخ في الإنسان نسم الحياة ميزه بها عن كل المخلوقات لكي ما يكون مؤهل زي ما يقول في جزء أثناسيوس لحياة الشركة معه. الإنسان أساء واستخدم حرية الإرادة بطريقة مخالفة وسقط، وتبدأ التمهيد للفداء، إنه ألبسهم أقمصة من جلد إشارة لتسليم شريعة الذبايح
لآدم ويسلمها لأولاده، لغاية ما أقرأ إن في سماء جديدة وأرض جديدة، ويقول لي مسكن الله مع الناس. يعني ربنا في البداية كان عاوزهم معاه، وفي النهاية بيرجع للصورة. وحتى لما قال اسم يقول لك الذي تفسيره الله معنا. يبقى إذن الهدف أن تكون هناك علاقة فيما بين الله والإنسان. إذن الفكرة اللي موجودة في التكوين بتتحقق في سفر الرؤيا بعد رحلة طويلة من فشل الإنسان وسقوطه وأعداء الشيطان، لغاية ما يأتي الله ويسكن مع شعبه في الخيمة اللي هي في نفسها الهيكل، لغاية ما يأتي عمانوئيل الذي تفسيره الله معه. وأنا دايما جماعة اللي بيدرسوا معايا قاعدين بقول لهم حاجة، أنا ما بعتبرش إن كلمة عمانوئيل ظهرت في نبوة أشعيا بس. من وقت ما قالوا عن الخيمة المكان الذي اجتمع فيه مع شعبي وأكلمك من بين الكروبين اللي على غطاء التابوت، لما دخل تابوت عهد الرب في صموئيل إلى هيكل الإله داود، مش سقط الهيكل. مش ده اللي حصل لما السيد المسيح كان بينتقل في البلدان في مصر كانت الأصنام بتسقط. النقطة الخامسة هي وحدة الموضوع. إيه الموضوع الأساسي في الكتاب المقدس؟ فداء. خلاص، فداء. يعني أنا أقول إن السيد المسيح ما هو المخلص وهو الفادي. عشان كده يعجبني كتاب قوي، يعني يمكن بعض حاجات أقف عندها بس ملاحظات ليه، إنما كتاب اسمه المسيح في جميع الكتب، لعلكم كلكم تسمعوا عنه. هو مترجم لأنه عايز يقول أن المسيح موجود في كل سفر من أسفار الكتاب المقدس، عهد قديم والعهد الجديد طبعا. فهو الموضوع الأساسي حياتي، عمل الفدائي، خلاص. عشان كده السيد المسيح لما كان مع تلميذي عمواس يقول ثم ابتدأ من موسى ومن جميع الأنبياء اللي هو النبيين يفسر لهما الأمور المختصة بها في جميع الكتب اللي هي الكتبين. 3 أجزاء، يعني كده لو حطيت 3 دوائر في العهد القديم، الدائرة الأولى أسفار الناموس ال5، يليها النبيين تحوي التاريخية والنبوية، يليها الدائرة الثالثة اللي هي المكتوبات أو الكتب المقدسة، الأمثال والمزامير. عشان في آية ثانية بتتكلم عن المزامير. إذن هذا إعلان. أحيانا كان الشخصيات في العهد القديم بتشير للمسيح، إبراهيم من بعض الزوايا، إسحاق، عندكم قسمة ذبح إسحاق في يوم خميس العهد، يعقوب، ملك صادق، أو قد تكون عن طريق الذبائح الدموية ال5 بما فيهم تقدمة التقليد، دي بتشير إلى عمل المسيح الفدائي. ورقم 5 بيشير للإنسان كيف كانت ترمز للسيد المسيح. قد تكون من جهة الأعياد، الفصح، المسيح فصحنا قد ذبح لأجلنا، أو قد تكون عن طريق عيد البكورة ليصير بكورة الراقدين. مفيش حاجة صدفة. السيد المسيح في سنة صلب إن يبقى بيقول لك إن الأحد الأول في الأسبوع يبقى البكورة، فيبقى هو عيد البكورة اللي هو يوم في المسيح ليكون بكر الراقدين. 7 أسابيع يبقى عيد ال50، في يوم ال50 تخرج الكرازة. ولأن دي أعياد يجب أن يتواجد فيها اليهودي، يقولوا 3 مرات في السنة تتواجد أمام وجه الرب لك، يعني يصعد إلى أورشليم. عشان كده في يوم ال50 كان فرتيون وعلاميون ومن بين نهرين و جايين ليه؟ جايين لأن دي مثلا عاملة زي اللي بيروح يزور الأماكن المقدسة. بس في 3 أعياد، الفصح، واللي بيجي الفصح بيحضر الفطير وبيحضر البكورة إنهم ورا بعض، وال50 وفي الحصاد اللي بيشير إلى القيامة الآخرة. حتى الأسفار التاريخية أبطالها زي يشوع أو الشخصيات المميزة في القضاء هي بتصور صورة رمزية للسيد المسيح، لكن العمل اللي عملوه صورة مصغرة لعمل المسيح في ملء الزمان. عشان كده يوحنا يقول لأن الذي يأتي من فوق هو فوق الجميع في يوحنا 3:31.
إنما الأسفار النبوية فيها رقم كده يعني 333 سنة نبوة عن مختلف مراحل حياة السيد المسيح، والحديث عن المسيح حديث واضح وصل. يعني أقدر أقول عبارة تعجبني لأحد الكتاب، يقول إننا في العهد القديم نرى رموزا وصور للمسيح، وفي في المزامير نستمع إلى مشاعر المسيح على الأرض، وفي الأناجيل نلتقي بشخصه فعلا، ثم في الرسائل نجد ثمار المسيح التي ينبغي أن تظهر في تبعه. أقولها لكم مرة تانية، بيقول إننا في العهد القديم نرى رموز وصور للمسيح، متفقين؟ بس المزامير متميز. في سفر المزامير نستمع إلى مشاعر المسيح على الأرض، وبيتكلم يعني في مزمور 22 في قطعة تانية. في الأناجيل نلتقي بشخص المبارك أثناء وجوده بالجسد، ثم في الرسائل نجد ثمار المسيح التي ينبغي أن تظهر في تبعه. كويس؟ النقطة اللي بعديها تناسق المحتويات. احنا ما عندناش حاجة اسمها صدفة، لكن لأن ده وحي مقدس تلاقي فيه ترتيب، ربنا كده بيقود الكتاب إلى ترتيب. في تكوين 1:1 ربنا خلق السماء والأرض. طب احنا هنعيش في السماء ولا في الأرض؟ لا، حاليا في الأرض. يبقى إذن ينحصر الكلام بعد كده على الأرض أو على اليابس بدءا من العدد 26، وبعدين بيتكلم عن الجنس البشري كله. طيب فصل زي ما سنسس بيقول آدم نفسه عن الله، يجي من تكوين 12 ويتكلم عن اختياره لإبراهيم علشان ده بداية الخط المسياني، إبراهيم وذريته، وتضيق الدايرة بعد شوية. فإسحاق ابتدى يبقى فيه يعقوب وعيسو، في بطنك ومتان منك يخرج الشاي، كبير يستعبد الصغير. طب ويعقوب الحكاية بقت 12 ما شاء الله، نلاقي في ربنا يحدد يهوذا إياك يحمد أخواتك يسجد لك بنو أبيك إلى آخره. بينما نجد في تكوين 2 أول عرس لآدم وحواء. في رؤية 19 نجد الحديث عن العرس الأخير، عرس المسيح والكنيسة. بينما في تكوين الصورة بقت صعبة والحية أفسدت المشهد واضطرد آدم وحواء. نجد في رؤية 20 يقول نهاية الشيطان الحية القديمة. إذن هنا البداية ولكن هنا النهاية الجميلة. إذا نحن في سفر التكوين بنجد أصل كل شيء، لكن في سفر الرؤيا بنجد مصير كل شيء. الأصل مش مهم، جايز ينحل، لكن المهم النهاية كيف ستكون. النقطة 7 اللي بقول إن في ارتباط معنوي. يعني إيه ارتباط معنوي؟ يعني علماء الكتاب بيقول لك الكتاب المقدس ده زي جسد الإنسان. النهارده ما هو تعريف المعوق؟ أنا عشان لابس نظارة، ما زالوش مني لابسين نظارات، ممكن يقولوا معوق. لو عقدة طايرة معوق، يعني ناقص شيء. فبيقول الكتاب المقدس المثل اللي كنت بقوله، كما إن الإنسان لا يمكن أن يقال عنه إنه إنسان كامل لو في أصغر جزء أو عضو من أعضائه غير موجود، هكذا الكتاب المقدس لا يمكن أن يكون كاملا بدون سفر أصغر. مثلا يقول لك كيف تتخيل الكتاب المقدس بدون سفر الرؤيا؟ إيه اللي نعرفه عن الأبدية؟ يعني مثلا ده في بعض الكنائس دون ذكر حتى الآن سفر الرؤيا ما بتديش سماح لأولادها أن يقروه. بيقول لك يعني سفر سامي وأعلم إن هو يفهم، كل ده كلام حلو، بس ده اللي بيكشف الأبدية. إحنا إيه اللي بيحصل في ليلة أبو غلمسيس؟ بالظبط، لأنك بتتكلم عن الأبدية وما سوف يكون لنا في السماء. حاجة تانية يقول لي طيب ما القصة بتاعت صمويل وبتاع،
طيب دي التانية بتتكلم عن الوضع الديني في أخبار الأيام. إذن في ارتباط معنوي، ولا يمكن تخيل الكتاب المقدس بدون سفر من الأسفار المقدسة، زي ما ضربت المثل عن القضاء أو عن يشوع. عدم تعارض الأفكار، يقول لك في تناقض وفي تعارض، والله في العهد القديم شديد وفي العهد الجديد يعني بيدلعنا. أنا كاتب بالظبط إن من يدرس الكتاب المقدس بطريقة سطحية يظن أن هناك تعارض صارخ بين العهد القديم والعهد الجديد، أو بالأحرى الناموس بطقوسه وأحكامه، والعهد الجديد عهد النعمة والتسامح. لكن واقع الأمر أن الناموس مؤدبنا للخلاص زي ما بولس الرسول قال في غلاطية 3:24. مثلا لو اتقال أن الرحمة في العهد الجديد، طيب ماذا أو بأي شيء تفسر قصة سفر يونان رحمة لشعب وثني؟ ده لما هو يونان قال له يا أخي يا أخي. ولو قال إن الكرازة هي في العهد الجديد فقط، طب ماذا تعني عبارة الله تبارك اسمه لإبراهيم في نسلك تتبارك جميع قبائل الأرض؟ ده شيء بيربط ما بين إبراهيم والسيد المسيح. ولو اتقال لك إن العدل في العهد القديم وربنا شديد، طب ماذا عن قصة حنانيا وسفير؟ فاكرين الكلام ده؟ لو اتكلمت عن الذبايح، الذبايح كانت عاجزة عن إن هي تخلص الإنسان، عاملة زي أسبرين مسكنة، لكن بتهيئ ذهن الإنسان إلى الذبيحة الحقيقية والكاملة التي تأتي في ملء الزمان. عشان كده في العبرانيين يقول عبارة عن السيد المسيح الذي ليس محتاج في كل عام أن يدخل زي رئيس كهنة، لأنه ليس بدم ثيران وتيوس يرفع القطار، لذلك عند دخوله إلى العالم يقول ذبيحة وقربان لم ترد لكن هيأت لي جسد. النقطة التاسعة هي الوحدة السباعية. رقم 7 رقم مقدس، والعلماء بيشوفوا العجب في هذا الموضوع، إن بين دفتي الكتاب المقدس في مجموعة من السباعيات رغم الفارق السببي بين أسفار. فمثلا يقول لك اللي سجل الكتاب ولادتهم بوعد 7: إسحاق، الشواهد عندكم شمشون، صمويل، سليمان، يوشيا ابن المرأة الشونامية، يوحنا المعمدان. اللي ناداهم ربنا كرر اسمهم مرتين: موسى حصل 3 مرات، بعديه ب400 سنة صمويل، بعديه بحوالي 1000 سنة لوقا كتب عن الباقيين. الكتاب المقدس بيذكر لنا 7 ممارسات للفصح في خروج 12 وعدد 9 ويشوع 5 و2 أخبار الأيام وعزرا، وثم في لوقا 22. عبارة أنا الرب أو أنا إله أبيك وردت 7 مرات عندكم الشواهد. عبارة أن السيد المسيح هو إله السلام موجودة الشواهد. ثم كم عدد العبارات التي نطق بها السيد المسيح عليه الصلاة 7. فرقم 7 ده في واحد عمل رسالة دكتوراه على هذا الموضوع، بس يعني مش سطرين أنا كتبتهم، على موضوع السباعيات في الكتاب المقدس. ننتقل الآن في هذا التمهيد إلى أقسام الكتاب المقدس. أنا سبب أقول إن الكتاب المقدس بيضم سفر العهد القديم والعهد الجديد. عشان كده من حوالي 94 كتب مصطفى محمود عبادة الشيطان أصلها علم. كان ساعتها طلعت عبادة الشيطان يفتكر منه، ويستشهد بأن الكاثوليك الترجمة اليسوعية
كاتبين عزازيل أحد أسماء الشيطان. قال لك بس تثبت أدب لعزازيل. وكانت في مجموعة جابت عبادة الشيطان من أساتذة الجامعة الأمريكية، دايما الجامعة الأمريكية دي يجينا منها يعني المرمون، عبادة الشيطان، قصص. فابتديت أرد عليه. فاكر لما رحت كان ساعتها إبراهيم نافع رئيس التحرير، بس ما كانش موجود في قابلته في كلية التحرير. قال لي أنا ما أجزتهاش زميلي. قلت له الحقيقة كده بقى يعني طريقة تسموه زي اللي بيسموه الأبط يعني. الطلبة في كلية اللاهوت بيقولوا لي لو الكلام ده صح يبقى فضها سيرة وبلاش تدرس لاهوت، ولو الكلام ده غلط احنا في عصر الرئيس مبارك وعصر الديمقراطية من حقك انك ترد. الكلام ده كان في 94. ايوه بس الرد بتاعك كبير، فممكن يبقى نفس المساحة. فأنا طبعا رحت يعني لو أنا مستشهد بآيتين خليتها آية وغيرت الفونت. يعني واخد بالك، صغرت الفونت بحيث بدل 5 صفحات كده. لكن اللي بيهمني بحكي القصة دي إن أول شيء ساعتها حتى الداخلية قالت أول مرة أسمع أنا كتبت أن الكتاب المقدس كتاب موحى به من الله. عنوان في المقالة بجيبها لك. وقلت ان احنا لما بنتكلم عن العهد القديم ان ده جزء من الكتاب المقدس بتاعنا مش بتاع اليهود. لا، احنا العهد القديم والجديد لم ياتي بل كمل. احنا الكتاب المقدس العهد القديم والجديد في كتاب واحد. عشان كده لازم نعرف ايه التقسيم اليهودي وايه التقسيم المسيحي. اليهود كانوا بيقسموه الى 3 اقسام، زي ما بقول كده لو 3 دوائر هو بعض. في الوسط أقدس شيء هو النوموس، التوراة، اللي هو التوراة، أسفار موسى 5، تكوين، خروج، لاويين، عدد، تثنية. ودي يقبلوها السامريين اللي هم بواقي مملكة الشمال لما رجعوا من السبت. يمكن في بعض عبارات بالذات اللي بتتكلم عن يمين الرب أو تنسم الرب ما يقبلوش هو استخدام التعبيرات البشرية الحديثة عن الله اللي هو تسميها الأنثروبومورفيزم، استخدام التعبيرات البشرية في الحديث عن الله. عشان كده تلاقي الحوار بين السامرية والسيد المسيح انتوا بتقولوا واحنا بنقول عارفين. لكن هي دي أكتر شيء. يليها في القدسية يعني زي مثلا بتلاقي مثلا رسائل الكنيسة بتخلينا نقعد. الكتاب المقدس كله على درجة واحدة من القداسة. الجزء اللي يسمى النبيين، الأنبياء، وفقا للتقسيم اليهودي كانوا بيضموا أسفار التاريخية. تقول له طب دي تاريخية؟ يقول لك أيوه بس هي فيها نبوات، في صمويل النبي، في إيليا، في إليشا، بس يسموهم الأنبياء المتقدمين، former prophets. وأسفار الأنبياء اللي نعرفهم بس دانيال مش فيه. دانيال بيحطوه في الكتب المقدسة يقول لك ده كان عايش في السبت، ودي يسموها الليتر أو الأنبياء المتأخرين. الجزء ده بيسموه الأنبياء أو النبيين. ثم الدائرة الثالثة الأخيرة اللي أقلها يعني بالنسبة لهم مكانة هي الكتبين أو الأسفار، الكتب المقدسة، المزامير والأمثال وده وده. بعد الترجمة السبعينية اللي تمت في سنة 280 قبل الميلاد ابتدت تقسم تقسيمة هي يمكن اللي ماشية معانا حتى الآن. الأسفار الناموس اللي عارفينها، التاريخية كما نعرفها، ثم أسفار الشعرية والحكمة اللي هي أيوب فأمثال فمزامير، ثم أسفار الأنبياء بدأ من أشعياء إلى ملاك. وأنا كاتب لكم هنا نقطة بقول وجدير بالذكر أن الترجمة السبعينية حاولت بعضا من الأسفار التي حذفها البروتستانت والتي تقبلها كنيستنا الأرثوذكسية وتقر بقانونيتها. جمع التقسيم المسيحي مشي أسفار الشريعة، طبعا كل التقسيم ده من أجل الدراسة، والتاريخية من يشوع لغاية أستير، نضيف طوبيا ويهوديت القانونية اللي حذفها البروتستانت، وسفري المكابيين، ثم كتب الحكمة والأسفار الشعرية،
بتجيب المزامير والنشيد وأيوب والأمثال، يضاف إليها الحكمة ويشوع بن سيراق من القانونية اللي حذفها البستان. ما نقولش القانونية الثانية لأن حد يحصل نوع من اللبس إنها أقل في المكانة بتاعتها. ثم القسم أسفار الأنبياء الرابع، ودي بتضم الأنبياء من أشعيا إلى ملاخي، ويأتي باروك بعد مراسي أرميا مراسي أرميا، ويدخل باروك في النص. بعض الترجمات التجريدية تحط المكابين الأول والثاني بعد ملاخي، مش قضية، لكن هو ليه الصبغة التاريخية لأنه بيتكلم عن تاريخ كده. بقينا 8:30 و5. أنا أعمل ستوب عشان أتكلم المرة الجاية على الإعلانات.